السلام عليكم. هنعمل النهاردة أحلى عجة من البطاطس، طعمها جميل قوي وهشة جدا ومميزة. شايفين لونها ذهبي وجميل ازاي؟ بطريقة سهلة جدا جدا، مش هتتعبك خالص. ب5 دقايق بالظبط نعملها مع بعض. تعالوا بينا نصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام ونبدأ مع بعض. هنستخدم هنا حوالي نص كيلو بطاطس، وهنقشرها وبعدين هنقطعها مكعبات. هنسلقها في مية لحد ما تستوي كويس جدا. بعد ما تتسلق نصفيها من المية وندعكها بشوكة لحد ما تنعم معانا كويس. بعد ما فرمناها كويس قوي هنضيف معلقة فلفل اسود، معلقة ملح، معلقة كركم، ولو حابة تضيفي اي توابل تانية ده شيء يرجع لك. بعدين هضيف البيض، لو عندي بيض فراخ هضيف بيضة او بيضتين فراخ، انما النهاردة هستخدم بيض سمان فهضيف عندي 6 بيضات، وعلى حسب كمية البطاطس، لو البطاطس كتيرة هضيف بيض اكتر. ندمج المكونات مع بعض، البيض مع البطاطس، لحد ما تكون عندي عجينة بس مش سايلة قوي، عجينة متماسكة إلى حد كبير. كل ما كانت متماسكة شوية كل ما كانت هشة وطعمها أحلى. هنرفع طاسة على النار فيها زيت ونبدأ نقلي العجة. أنا مش بحب البيض زيادة فيها قوي، ممكن نعملها سايلة عن كده. عاوزة أقول لكم إن هي عندي إدمان، طعمها جميل جدا وهش قوي، والولاد بيحبوها باستمرار، ومختلفة جدا عن اللي احنا بنشتريها من بره. نقلبها على نار متوسطة لحد ما تاخد لون ذهبي من فوق ومن تحت. هي بتستوي بسرعة. ونطلعها، ما بتشربش زيت وبتكون هشة وجميلة جدا. قدميها لأولادك كفكرة غدا أو فطار، لذيذة جدا وسهل قوي. يا رب لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في قناتي، الشير واللايك لكل اللي بتحبوهم، ودمتم يا رب دايما بصحة وعافية.